ابن امه، اتمنى بحلم واقعد بضيق. ويا بحلمي اتمنى بحلم واقعد بحلمي. خويا يوجعني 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 عيوني من البواد يوجعني. خويا زاد وني زاد وني يا ابن ام زاد وني فرقاك خويا زاد وني. المشكلة اننا نفتقد عزيز علينا. هذا المكان اللي قاعدين بيه انا العام قاعد وياه، وحق هذا الحسين ومشايته العام احنا قاعدين سوا هنا ونسولف ونشاق. للبيت للبيت ربعك جونا اليوم للبيت. بس انت ما جيت، بس انت ما جيت، ويا جد كل الولد بس انت ما جيت. يبرون الذمه رحم الله.